بويا انقلبت الدنيا، اركض شوف ايش صار بالاشجار، العواصف. تعال بويا حميد، اسمع القرقعات، راح توقع البيوت، الدنيا مطرت وحالوب. شي غسلنا السيارة بعد ما غاسلينها، لو ادري ما غاسلها. اسمع الاصوات، اسمع الصار بالدنيا، انقلبت قلاب، النخلة راح توقع مال بيت قصي. باوع الباب شنو؟ فوت هاي الزوالي، فوت الجو، طفت الكهرباء، اتفجرت الكهرباء. شنو ظل زين بالعراق؟ الكهرباء وراحت. اسمع اصوات العواصف، الدنيا راح تنقلب. انه يوم القيامة، ادخلوا الى منازلكم. ما ندخل؟ لا لا، صفنا هسه راح تمطر. هذا يسمونه الهدوء قبل العاصفة. قبل العاصفة. باوع سكتت النخلة، شلون اعرف الدنيا؟ من النخلة مال بيت قصي. اجت الكهرباء. صفنت؟ خطية الناس كانوا في الملاعيب. جاي تسمع اصوات ونين بالسماء؟ ها صوت العواصف. راح تطير، خلنا نلقفك بويا، خلنا نلقفك قبل ما تطير. يلا يلا تعطل جوا، مطرت.